هي دايما حاسة ألمي، روحها عايشة جوه دمي، حتى من غير أي كلمة هي دايما شايلة همي. أصل أمي دنيتي بلقى وياها الأمان. لو في مرة كنت غايب أي مدة عنها كانت تحسلي برضو نايب أو نصيب من أكلها. حتى لو كانت عيش بملح برضو عاشق طبخها. أصل ريحة طبخ أمي كان يجوع منها الجيران. هي أمي، أيوة أمي، ساكنة روحي ساكنة قلبي، مهما طارت مهما غضبت برضو ترجع تاني جنبي. بفتكرها في صلاتي وادعي ليها بحفظ ربي، تبقى دايما نور حياتي، تبقى ليا صمام امان. ماشي في الدنيا بدعاها، طالب الجنة برضاها، مهما جيت او حتى رحت برضو متغطي بسماها. هي اغلى حاجة عندي صعب تتكرر كمان. اصل امي قلب دافي وحضن شافي، نبع صافي من الحنان. اما هو لسه صورته قصاد عينيا، لسه سامع برضه صوته، لسه عايش جوه قلبي، لسه محفور جوه قلبي، لسه عايش رغم موته. كان اصيل صاحب مبادئ، كان ولا واجب يفوته، كان بيعتز بكرامته واللي يلمسها يشوطه. هو ابويا شغلته مهندس زراعي، كان حكم كوره كمان، بس كان لضميره راعي، عمره مرة في عهده خاين. ده اللي كان سندي وظهري، كان كمان ليا الأمان. كان بمعنى الكلمة راجل صعب يتكرر كمان. هو أبويا رغم إن صوته عالي بس كان مليان حنان. لما كان للناس إمام يا سلام يا سلام سلم كمان. ولا صوته في الأذان كان جنان، كان يدوي في المكان، كان بيملى القلب راحة، كان بيملاه بالإيمان. هو أبويا يا ما شالني فوق كتافه وعدى بيا المسافات، يا معلمني في مبادئ خدت منه كتير حاجات. لو قعدنا نحكي عنه نحكي حواديت وروايات، بس أعماله تدلك صعب أصدق إنه مات.